السلام عليكم، ايه الاخبار؟ واهلا بيك في فيديو جديد من شرح منهج الانجليش لاولى اعدادي. هنبدا مع بعض النهارده في يونت 8 وهناخد في اليونت ده الصفات ومقارنه الصفات وتفضيل الصفات. قبل ما نبدا، انت مشترك في القناه انزل واعمل اشتراك واعمل لايك للفيديو وشيره مع اصحابك. انا مستر احمد وجاي بسط لك منهج الانجليش بتاعك. يلا بينا. ويلكم باك. اول حاجه هتكلم فيها عن الصفات ان الصفه هي كلمه تصف الاسم وتاتي قبله او بعد الفيرب تو بي. يعني لو انا مثلا عايز اقول هو رجل طويل هقول he is a tall man. شايف؟ جبت كلمه tall اللي هي الصفه قبل الاسم. او ينفع اقول our team is great فجبت great هنا هي الصفه جايبها بعد الفيرب تو بي. ده كله ده ما يهمنيش خالص. يبقى انا بس عايزك تعرف ان الصفه هي كلمه تصف الاسم وتأتي قبله أو بعد الفيرب تو بي. طيب إيه الدرس بقى بتاع النهاردة؟ الدرس بتاع النهاردة هو إن أنا عايز أقول مثلا القلم ده أفضل من القلم ده، أو مثلا أحمد أطول من محمد، أو الأوضة دي أكبر من الأوضة التانية، أو الفصل ده أفضل من الفصل التاني. أنا هقارن. دي أول حاجة هاخدها. يبقى أنا دلوقتي إيه؟ هقارن. عايزك تعرف إن الصفات يا إما صفة قصيرة يا إما صفة طويلة. يعني إيه الكلام ده؟ الصفة القصيرة هي اللي بتتكون من مقطع واحد وبنطقها مرة واحدة. ازاي؟ زي كلمة tall, short, long, large والكلام ده كله ده. طيب يبقى هي بتتكون من مقطع واحد بنطقها مرة واحدة، دي كده اسمها صفة ايه؟ قصيرة. طيب والصفة الطويلة هي اللي بتتكون من اكتر من مقطع. ازاي؟ زي مثلا expensive غالي، دي صفة بس تتكون من اكتر من مقطع، علشان كده سميتها صفة ايه؟ صفة طويلة. وكمان مثلا amazing دي برضه اسمها صفة ايه؟ صفة طويلة. طيب بدون مقدمات كتير يلا بينا نبدأ. يبقى انا دلوقتي هتكلم عن المقارنة. ايه المقارنة؟ طيب الصفة اللي عندي هل هي صفة قصيرة ولا صفة طويلة؟ الصفة القصيرة والصفة الطويلة. ازاي بقى اقارن في الصفتين؟ ازاي اقارن الصفتين؟ ازاي اقارن الصفة القصيرة وازاي اقارن الصفة الطويلة؟ الصفة القصيرة سهلة جدا. قال لك الصفة بتاعتك ايه؟ حط لها er وبعدها than. ازاي؟ يعني مثلا عندك كلمة tall. tall دي صفة قصيرة، عايز اخليها اطول من، هحط tall زي ما هي واحط لها ايه؟ er وبعدها than. دي كده الملاحظة رقم واحد. يبقى انا بحط للصفة er وبعدها than اهي er وبعدها than. طيب الملاحظة رقم اتنين، لو الصفة القصيرة دي اخرها اي، هي اخرها ايه؟ اي، ضيف ار بس. ازاي؟ عندي مثلا كلمة زي كلمة لارج. لارج يعني واسع مثلا او كبير، فلارج اخرها ايه؟ اي. انا عايز اقول اوسع من او اكبر من، هعمل ايه؟ هي اخرها اي، فانا هخليها بالشكل ده لارج زي ما هي اهي. لارج هي اخرها اي، انا بقى مش هزود اي تاني، لا انا بحاول اختصر على قد ما اقدر، فانا هزود لها ار وبعدها ذان. يبقى larger than يعني اكبر من. عندي كمان الملاحظة رقم 3، لو الصفة اخرها ساكن وقبله متحرك، اعمل ايه؟ ضعف الساكن وبعدين نضيف الاضافة بتاعتك. طيب ازاي؟ عندي مثلا كلمة زي كلمة hot ساخن، عايز اقول اسخن من. او big كبير، عايز اقول اكبر من، هعمل ايه؟ ركز، hot اهي زي ما هي وبيج اهي. انا قلت لك ايه؟ هي لو منتهية بساكن وقبل الساكن متحرك، منتهية بساكن وقبل الساكن متحرك، ضعف الساكن، فانا هزود تي تانية، هزود جي تانية، وبعدين هزود الاضافة بتاعتي العادية اللي هي ايه؟ er than، فتبقى hotter bigger واحط بعدها ايه؟ than. اخر ملاحظة، لو صفة اخرها واي
وقبل الواي ساكن. اعمل ايه؟ احذف الواي وحط IER than. مثال زي كلمة هابي. هابي يعني سعيد. عايز اقول اسعد من، هعمل ايه؟ احط هابي زي ما هي اهي، بس انا هبص كده الاقي الواي منتهية بواي وقبل الواي ساكن، فانا هعزف الواي واحط ايه؟ IER وبعدها than. يبقى هي حاجة بسيطة خالص، مانشيت كبير بحط تحتيه كل الملاحظات دي. ان انا بعمل ايه؟ بحط للصفة ER وبعدها than. الصفة اخرها اخرها هي اخرها فانا هضيف لها ايه؟ R بس وبعدها than. طيب لو الصفة اللي عندي دي اخرها حرف ساكن وقبل الساكن متحرك، تعمل ايه؟ تضعف الساكن وتضيف الاضافة بتاعتك اللي هي ER than. طب لو الصفة اللي عندك دي اخرها واي وقبل الواي ساكن، احذف الواي وحط مكانه I وبعدين حط الاضافة بتاعتك اللي هي ER than. طيب الكلام ده لو هي صفة قصيرة. طب لو صفة طويلة، دي بقى سهلة جدا. بعمل ايه؟ الصفة الطويلة هي طويلة لوحدها، فانا اكيد مش هقعد احط لها اضافة تاني وازودها اكبر. طيب فانا هسيب الصفة زي ما هي. يبقى انا اخلي الصفة الطويلة زي ما هي، صفة طويلة تمام. احط قبلها بقى يا اما more يا اما less وبعدها than. فهمني؟ طيب بص يا سيدي، عايز مثلا اقول اغلى من، فهقول اغلى او غالي يعني expensive زي الفل. انا عايز اقول بقى اغلى من. expensive دي صفة طويلة، فانا هحط قبلها more معناها اكثر ولس معناها اقل. يبقى انا هقول more expensive than. طب عايز اقول مثلا ارخص من، فهقول او اقل غلوا من، هقول less expensive than. طيب ده بالنسبة للمقارنة. يبقى انا الصفة القصيرة خدت لها كام؟ 4 ملحوظات، والصفة الطويلة هي ملحوظة واحدة، ان انا بحط قبلها more او less وبعدها than. خد بالك ان انا كده بتكلم عن مقارنة، يعني لازم يبقى فيه طرفين مقارنة. بفضل حاجة على حاجة واحدة على حاجة واحدة، مجموعة على مجموعة، موبايل على موبايل، قلم على قلم. طيب لو انا بقى عايز اقول مثلا انا معايا مجموعة من الاقلام وعايز اقول ان القلم ده هو افضل قلم، او مثلا الفصل بتاعي ده هو افضل فصل في المدرسة، انا كده مش بقارنه بفصل تاني، انا بفضله على كل الفصول وبفضل القلم ده على كل الاقلام. فانا دلوقتي كده هتكلم عن التفضيل. نفس الكلام، انا عندي نوعين من الصفات، وخد بالك لو انت فهمت المقارنة التفضيل هيبقى اسهل منه مفيش. طبعا انا عندي التفضيل، قلت لك عندي نوعين من الصفات، صفة قصيرة وصفة طويلة. طيب الصفة القصيرة بعمل فيها ايه؟ الصفة القصيرة دي قال لك هات الصفة بتاعتك حط قبلها ذا وزود الصفة est. يعني دي كده الملحوظة رقم 1. ركز، عندي مثلا كلمة طول يعني طويل، عايز اقول الاطول، هقولها ازاي؟ هحط قبلها ذا واحط لها est. انا زودت est وذا. طيب الملاحظة رقم، يبقى the tallest معناها الاطول. الملاحظة رقم 2، لو الصفة اللي عندي، خد بقى من هنا، لو الصفة اخرها لو الصفة اخرها لو هي اخرها هزود لها ايه؟ يبقى هنضيف est، وطبعا قبلها ذا دي ثابتة. فهقول لك مثلا كلمة لارج، عايز اخليها الاوسع او الاكبر، هعمل ايه؟ هحط قبلها ذا ولارج زي ما هي اهي، بس هزود بقى إيه؟ هي اخرها فانا هضيف لها st. الملاحظة رقم 3 اهي، لو صفة اخرها حرف ساكن وقبله متحرك ضعف الساكن. نفس الكلام لو صفة اخرها
ساكن مسبوق بمتحرك ضعف الساكن. يعني مثلا عندي كلمة هوت، عايز اقول الاسخن، وبيج عايز اقول الاكبر، فانا هسيب هوت زي ما هي وبيج زي ما هي، ونشوف احنا هنعملهم ازاي. هيبقوا بالشكل ده. طبعا انا كده كده بحط قبلهم ايه؟ ذا، بس هبص كده منتهين بحرف ساكن وقبله حرف ايه؟ متحرك، فانا هضعف الساكن واضيف الاضافه بتاعتي est بقت the hottest the biggest. اخر ملاحظه، لو صفه اخرها y وقبله ساكن احذف الواي وحط او ضيف iest. طيب happy يعني سعيد، عايز اقول الاسعد، فانا هخلي هنا هابي زي ما هي اهي، ماشي، وابص كده اشوف انا اعمل ايه. طبعا انا بحط قبلها ذا، بس هبص الهابي هلاقيها منتهيه بواي وقبلها حرف ساكن، فانا هعزف الواي واحط مكانه iest، يبقى the happiest يعني الاسعد. طيب لو صفه طويله بقى هعمل فيها ايه؟ لو صفه طويله سهله جدا، بنسيب الصفه زي ما هي، الصفه الطويله، بس حط قبلها the most أو the least. the most معناها الأكثر و the least معناها الأقل. بص أنا عايز أقول إن الآيفون ده هو أغلى موبايل، الأغلى. طيب فأنا عايز أفضل كلمة صفة الأغلى دي، أو كلمة غالي عايز أخليها تفضيل فأقول الأغلى، فأنا عندي الكلمة هي expensive أو الصفة هي expensive، تمام؟ ودي صفة ايه؟ طويلة، فانا هحط قبلها ايه؟ عايز اقول الاغلى، فانا هحط قبلها the most بس، يبقى the most expensive. طيب عايز اقول الاقل غلوا، اقل حاجة، هقول the least expensive. يبقى خلاصة الموضوع ان انا لازم اعرف النهاية بتاعت الصفة علشان اقرر انا هحط ايه بالظبط. يا ترى هحط مثلا لو احنا في المقارنة هحط للصفة اي ار ولا ار بس، ولا هضعف الحرف الساكن، ولا هحوش الواي واحط اي ار. فانا مهم عندي جدا ابص على اخر الصفة. نقول تاني على السريع، يبقى الصفة القصيرة بحط لها نعيد تاني على السريع. يبقى بنتكلم على المقارنة. المقارنة هي اي ار وذان، اي ار وذان. لو الصفة اخرها اي ضيف ار بس، لو الصفة اخرها ساكن ضعف الساكن وبعدين ضيف اي ار وذان، ولو الصفة اخرها واي وقبله ساكن احذف الواي وحط مكانه اي ار وبعده ذان. طيب لو صفة طويلة وفي المقارنة بعمل ايه؟ بحط قبل الصفة more او less وبعدها than. more معناها اكثر ولس معناها اقل، وبنفس الملاحظات بتاع المقارنه هي التفضيل. لو صفه قصيره فاحنا بنحط قبل الصفه ذا وبعدها اي اس تي، ولو هي صفه من اخرها اي بنحذف، سوري، لو هي صفه اخرها اي بنضيف اس تي بس، زي لارج فبتبقى ذا لارجست، بضيف ذا وبعدها اس تي فقط لان هي اخرها ايه؟ اي. ولو هي صفه اخرها ساكن مسبوقه بمتحرك بضعف الحرف الساكن واضيف الاضافه بتاعتي، ولو هي صفه اخرها واي وقبلها ساكن بحذف الواي واضيف اي اس تي. ولو هي بقى صفه طويله بحط قبلها يا اما ذا موست يا اما ذا ليست. ذا موست معناها الاكثر وذا ليست معناها الاقل. كده المقارنه والتفضيل خلصوا، بس باقي لي كده حبه صفات شاذه، دول لازم يتحفظوا. هسيب لك البورد لو عايز تاخد سكرين ونرجع نكمل معاهم ونشوف امثله. اخر جزء معايا في الصفات هي الصفات الشاذه. الصفات ماشي بسم الله. اخر جزء معايا في الصفات هي الصفات الشاذه. الصفات الشاذه دي ملهاش حل غير انها تتحفظ. فعندي مثلا صفه زي good. good معناها جيد، عايز اقول
افضل من فهقول better than. عايز اقول الافضل هقول the best. bad معناها سيء. عايز اقول اسوأ من هقول worse than، والاسوأ يعني the worst. far يعني بعيد. عايز اقول ابعد منها هقول farther than او further than. وعايز اقول الابعد هقول the farthest. little معناها قليل. عايز اقول اقل منها هقول less than، والاقل يعني the least. من وmuch معناها كثير. عايز اقول اكثر منها اقول more than، والاكثر معناها the least. اخر جزء معايا هو لو عايز اقول او عايز اعبر عن التساوي في الصفة. هعملها ازاي؟ التساوي في الصفة هكتبها لك هنا اهو، ملاحظة صغيرة خالص. بجيب as والصفة وas، يعني ما بضيفش للصفة اي حاجة. يعني مثلا هقول كده علي is tall is as tall as احمد. ركز. فانا دلوقتي بص كده عايز اقول علي نفس طول احمد، فانا جبت as والصفة من غير اي اضافات وبعدها as. تعال نشوف كم مثال وهيوضح لك الدنيا خالص ان شاء الله. اول سؤال بيقول what is the نقط. جايب لك كلمة better المفروض هنصححها place to play in. ايه افضل مكان تلعب فيه؟ طبعا better دي مقارنة، انا عايز تفضيل. وطبعا جايب لي كمان ايه the. اقول لك مفتاح الحل، حاجة هتلخص لك كل اللي احنا قلناه ده. طيب هقولها لك، يلا مش هبخل عليك بحاجة. لو لقيت than دور على حاجة من التلاتة، يا اما صفة اخرها er، يا اما more، يا اما less. دي كده بالنسبة للمقارنة. طب التفضيل، لو لقيت ذا لازم تجيب بعده او لازم تدور على صفة فيها est لو هي صفة قصيرة، او تدور على كلمة most او كلمة least لو هي صفة ايه طويلة. كده يعتبر انت لو حفظت دول كده يبقى انت حفظت الدرس كله وفهمت الدرس كله. وعندي كمان التساوي في الصفة as والصفة was. خلي دول بقى في دماغك واحنا بنحل. تعال نبص كده على الامثله هتوضح لك الدنيا خالص. اول سؤال بيقول what is the better place to play in. ايه افضل مكان تلعب فيه؟ انا عايز تفضيل مش عايز مقارنه، وبيتر هنا مقارنه، فانا عايز التفضيل منها طبعا هتبقى the best. عندي the فهحط كلمه ايه best. يبقى the هنا عرفت ان انا ايه تفضيل. وطبعا كلمه good او better دي هي صفه شاذه، فانا بحفظ ايه التفضيل. رقم 2 طوكيو is the، برضو فيه ذا، يبقى انا عايز تفضيل. يبقى بيزير هنا ما تنفعش. بيزي يعني مشغول او مزدحم، فانا عايز اخليها بقى تفضيل. بيزي دي اخرها ايه؟ تعال كده نبص. بيزي اخرها واي، وقبل الواي ساكن، فانا هحذف الواي واحط مكانه اي اي اس تي، يبقى busiest. طيب السؤال الثالث ذا كاميرا، انا مزود هنا كلمة was. The camera was cheapest than I thought. الكاميرا كانت أغلى مما توقعت، فأنا عايز أقول كانت أغلى مما. دي كده مقارنة صح؟ عشان في كلمة إيه؟ في كلمة than. أنا هنا كده مقارنة، يبقى cheapest ما تنفعش، دي تفضيل، فأنا هحط cheapest وأحط مكانها cheaper. الكاميرا كانت أرخص مما توقعت. طيب رقم 4 أحمد is as taller as علي. أنا عايز أقول أحمد ليه نفس طول علي. دي تساوي في الصفة، هيبقى as والصفة وas. as والصفة وas، الصفة زي ما هي، فأنا أقول أحمد is as. الصفة الأصلية من taller إيه؟ هي كلمة tall، فهقول أحمد is as tall as علي. آخر مثال علي is tall but أحمد is tallest. اللي يعرف يحل السؤال الأخير ده يكتب لي في الكومنتات. كده خلصت معاك شرح الجرامر كامل وبكل التريكات اللي ممكن تيجي عليه، وكمان حلينا عليه امثله. قبل ما نخلص الفيديو ما تنساش تعمل لنا لايك واعمل اشتراك في القناه اللي انت مش مشترك، وشير الفيديو مع اصحابك. So thank you for watching. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.